في استضافة صالون مازاغون مع الشركاء ديالو اللي هما المندوبيه الاقليمية لوزارة الثقافة، كذلك الجمعية الثقافية الاقليمية، وكذلك يعني باقي الجهات اللي هما شركاء مع صالون الثقافة مازاغان ديال الثقافة والفن، اللي نظموا هذا اللقاء اللي هو فيه القراءة للعمل ديالي الجديد اللي صدر، اللي الاسم ديالو هو مقام الاشارة. القراءة اللي قدموها الاساتذة الاستاذة نعيمه الوجيدي، والاستاذ عبد الله والعيد، الاستاذ سعيد عهيد، والاستاذ محمد مستقيم، واللي التقديم التسيير اللي كان ديال الاستاذ عبد الفتاح الفقيد، والمصاحبه الفنية والموسيقيه اللي كانت ديال سي عز الدين الحسيني. على اي، هذا الكتاب هو عبارة عن يعني تجميع لمجموعة من الشذرات لمصاحبه برسومات داخلية، واللي هذه الشذرات هي عبارة عن طلقات ومضات تكتيفيه فيها كثير من التامل، وفيها واحد النوع من الاختزال الشعري، واللي تعبر عن حالات يعني وجودية وانسانيه عامة.